وصبايا يا حلوين، اليوم رجعنا لكم بفيديو كتير حلو. شو هو الفيديو ميار؟ تحدي، تحدي الطبخ. تحدي الطبخ بين ميار ولمار. لمار. التحدي اليوم هو عبارة عن تحدي طبخ. شو رح تطبخوا لنا؟ اندومي. رح يطبخوا لنا اندومي. ميار قال هو عنده طريقة اندومي كتير طيبة. هلا بتشوفوها. ميار أنا بعملها. okay، ميار عنده طريقة اندومي كتير طيبة، ولمورة قالت انه هي كمان بدها تعمل اندومي بطريقتها. مزبوط؟ بس مو بالخضروات. ايه ميار، لمورة شو مكوناتك؟ انت شو رح تستخدمي؟ شو بدك؟ بدك اندومي ومي. لمورة رح تعملنا اندومي عادية، وطبعا مين اللي رح يدوق اخر شي؟ ماما. انا اخر شي رح دوق. ماما. اخر شي انا رح دوق ورح احكم اي اندومي اطيب شي. مين رح يبلش اول شي؟ انا. اول شي لمورة رح تبلش، okay؟ يلا. نعمل مي. اول شي تتعبي مي، طبعا مي صحية. وبعدين شو بنعمل بالمي؟ نسكرها. شو بدك تحطيها؟ بدي احطها بالغاز. بدنا نحطها على الغاز. يلا رح نرجع لكم. طبعا انا معهم، هن مو لحالهم. كافي مي، كافي، بكفي. بدك كتير مي ولا قليل؟ قليل. طبعا لمار بدها تعملنا اياها بطريقتها، طريقة لمار بالاندومي بتكون في شغل تحت لانه ممنوع نقرب على الغاز. مزبوط، نحن ممنوع انتو تقربوا على الغاز. حطيناها على الغاز، شغلنا تحتها. هاي الاندومي، تفضلي يلا. بدك تعملي لنا تنتين ولا وحدة؟ تنتين. ايه تنتين، هي صغيرة. ما عليك. انا برأيي اعملي وحدة. مو صغيرة وما بقدر. رح اكسر لها اياها للمار. هلا okay انكسرت. بعدين نحطها. بدك تحطيها؟ ايه. لسه المي ما غلت. ما عليك. عن جد؟ والله اندوميتك رح تطلع كتير طيبة. يلا. okay. هاي التبلة، okay. okay هذا الصوص. نحطها بالغاز. هلا بدها تحط لمار الاندومي. okay يلا لمورة. لا ماما احطهم انا؟ خليني احطهم انا، هاتي. انا بحط هدول. okay يلا دقيقة دقيقة استني. يلا. بدي احطها على ايدي. هاي انا عم حطهم. افتحي لي. انت حطي لي هاد الزيت. حط الزيت. ايه. انا بحطها بالفرن. خليني افتح لك اياهم. لا. خليني افتحهم. هاي طريقة لمار بالاندومي، تمام؟ ميار ماما امسك انت الكاميرا هيك على مار، امسكها هيك. شو كمان بعد ما حطينا الزيت؟ والله متحمسة. حط، استني اوطي لك النار مشان ما تحرقي ايدك. يلا حطي. برافو، wow. okay تمام. لا نعلي؟ إيه. نعلي، okay يلا. لا ما بدي اعطي لماما هاي لانه بنحرق حالنا. شو بدنا نعمل؟ بدنا نحركها. okay يلا. بهاي؟ إيه. بهاي كلها؟ إيه. okay هلا بنحرك. تفضلي. شوي. تفضلي يا طباخة. كأنه wow. شوي. لا لا ما فيها شيء. تغلي شوي، نسكر عليها وشان تغلي عليها شوي. لا ما بتتسكر الاندومي. ما عليه. لا ما بيصير، بتفور. هلا بس نخلص نفضيها، okay؟ يلا بنرجع لك. تحطيها بالصحن ونحط على الوش، بس بحطها على طاري مين بتاكل؟ شو بدك تحطي على الوش؟ فلفلة. فلفلة، okay. يعني هي النودلز تبع لمار حارة صح؟ صح. يلا تمام. هاتي استوت؟ حاج؟ ايه حاج. حاج، okay نطفي تحتها؟ ايه. okay يلا. يلا. يلا على السكر. ونصب المي، بس اوعك بتكبيه لانه المي كتير طيب. يعني هلا بدنا نحط المي فوقها؟ yeah. okay خليني انا ساعد لمار واسكب شوية مي. لانه انا صغيرة. بس؟ لا كمان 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 كمان، كبيها كلها كلها. تمام هيك صارت شوربة. هلا شو خالص؟ لا بدنا نحط. بدك تحطي الفلفل صح؟ يلا. صح. بدنا نرش الفلفل. يلا رشي لنشوف. وليه؟ منيح الحوض. يا عيني يا عيني. كثير كثير هاي زرق. okay خلصتي صحنك انتي؟ لكن طبقك جاهز؟ لا. شو بكي؟ يلا عطني. يلا ماشي okay يلا. خلصتي الاندومي تبعك؟ وهذا الاندومي صحن لمار خالص مثل ما نكون شايفين. يعطيك العافية لمار، شكرا كثير لهذا الطبق الحلو. wow كثير شكله لذيذ. انا هلا رح دور ميار. ميار شايفة كثير في شغلات عندك، ممكن تشرح لنا شو هدول؟ soya sauce. عنا نحط soya sauce. soya sauce، okay. بدنا نحط جبنة. جبنة. بعدين نعناع. نعناع. بعدين دبس بندورة. دبس بندورة. هدول مكونات الاندومي تبع ميار. جاهز لنبلش؟ جاهز. يلا let's go. طوايا على الغاز. okay بنحط الطوايا على الغاز. زيت زيتون ودبس بندورة. يعني هلا بدك تحط هون زيت زيتون ودبس بندورة. يلا دقيقة. بنحط شوي زيت زيتون. okay يلا. okay بعدين اعطيني انا ساعدك. هلا بنحط دبس بندورة. وهلا دبس البندورة. طبعا لمار خلصت الاندومي على طريقتها، وهلا دور ميار. هلا يعني بنحط ريحته مو طيبة. okay لا دبس بندورة طيب. بس ريحته مو طيبة. دبس بندورة. امسكها من هون مشان ما توقع. كمان؟ ايه. كمان. yummy. okay بكفي مو؟ لا تكتر دبس. هلا شغل لك تحته؟ يلا هلا بنشغل. بعدين امسكها من هون. هلا نمسكها ويمكن طبعا او انا بس حابة اقول شغله، انه الاولاد الحلوين اللي عم بيشوفونا ما تفوتوا لحالكم على المطبخ اذا ماما ما كانت موجودة معكم. هلا شو رح تعمل؟ حرك هدول منيح وبنحط شوي مي. okay يلا حرك. oh my God بدنا نحط المي. okay هلا بدنا نحط المي، بس دير بالك. بس ايه اعطيني اياها انا بساعدك. يلا. خايفة. ما بصير كلهم كلهم. okay تفضل تفضل يا شيف ميار، اعطيني الكاسة. okay هلا بس امسكها من هون. يلا انا بمسك لك اياها. كلها حمراء. okay خليني انا احرك لك اياهم ولا لا؟ انا شوي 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 شوي، بهدلوا لي الغاز. okay معقول اندومية ميار تطلع اطيب من اندومية لمورة؟ okay بدنا نحط soya sauce. ايه وشو كمان؟ وكمان بدنا نحط كمان ملح والبهارات اندومي. اعطيك اياهم الاغراض؟ ايه اعطيني اياهم. تمام لمورة اعطينا ال soya sauce. اعطيني اياها زكاتك يا طباخة لمار. تفضل هاي soya sauce. رح اعطيك ملح ورح اطلع لك التوابل تبع الاندومي. هلا شوية soya sauce. okay الله يجيرنا بس ما نتسمم. okay بكفي بكفي بكفي، هذا مالح ان شاء الله ما نتسمم. شوي ملح. okay ملح. الله الملح. okay. الله يا شيخ. انا فتحت كمان شوي. انا بحط شوي اكل مو اكل. توابل ميار دقيقة افتح لك اياهم اساعدك، شو رايك؟ التوابل تبع الاندومي. okay okay تبع مو طيبة هلا رح تطلع. تمام لك كبيتها كلها على المعلقة. يلا هلا الثانية. طبعا الريحة ما بعرف الريحة بس طيبة. بس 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 ما ضل فيها. انا شيف طبعا، انا اكلاتي كثير طيبين يعني. okay هلا بندوق وبنشوف. هلا هدول كمان الاندومي عند هدول. يلا الزيت. انا حطيت زيت الاندومي. هلا بدنا نحط الاندومي. هلا بدنا نحط الاندومي. يلا لمر رح اجيب لك اياهم انا. هاي الاندومي ميار بيك، بس دير بالك. هلا بنحطهم هيك. okay. بس شيلوا المعلقة ما okay اعطيني اياها انا بشيلها. طبعا انا كثير نوسه تحت النار، كثير واطية. طبعا بهدلوا الغاز. okay الثانية انا بحط هاد كمان. هاي الثالثة وهي آخر وحدة. شو بنقول الرابعة؟ الرابعة. الله، انا بدي زبط لك اياهم. وشو بدنا نعمل هلا؟ هلا بنحركهم شوي، نتركهم شوي لحتى شوي يفتحوا. okay هلا رح نتركهم شوي، مو؟ ايه. بدنا نقص النعناع ناعم مشان نحطه بالاندومي. okay يلا. هذا مقص المطبخ، خليني انا اقصن، انت ما رح تعرف. الخضروات. برافو. بتخلوا اولادكم يدخلوا معكم على المطبخ يساعدوكم بالطبخ وهالقصص؟ إيه. كتير منيح انه الولد يدخل على المطبخ يشوف قديش الام تتعذب ويساعد ماميته بالطبخ ويكوموا لها جلي ويوسخوا لها الغاز. اها كمان؟ هيك بس ما هيك. هلا بكفي بس هيك؟ إيه. okay يلا. اخر شيء الجبنة بنربشها على الوش. نبرشها على الوش. تعال نشوف الاندومي تبعك شو صار فيها. يعني شوي مو كثير. مش اوه دقيقة خليني انا اساعدك. ما دغري صار هيك. شوفوا طبعا التحريك شوي، انا عم حرك. هلا بنجيب الهي. كأنه بدها مي، بدها شوية مي، خلينا نحط لها مي مشان تستوي، لأنه الاندومي بالمي بتستوي. طب ماشي، شو رأيك هلا لبين ما تستوي الاندومي تسأل رفقاتك المتابعين على أي صف نجحوا؟ طبعا بكره شو عنا بكره؟ جلاءات. بكره عنا الجلاءات. ما رح يصير صف ثالث. قل لهم شفتوا شلون جلاءاتكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات شلون جلاءاتكم، اي صف صرتوا؟ اكتبوا لنا بالتعليقات اي صف صرتوا ومن وين؟ وين انتم شفتوا هذا الفيديو؟ من وين شفتوا هذا الفيديو؟ اكتبوا لنا بالكومنتات. يا ترى صارت؟ صارت. شو رأيك ميار؟ انت بتعرف لانه اكلتك هي. okay. يعني مبين تبع طيبة مو تبعت ميار. يا حبيبتي انا تابعها بالصوص، الصوص طيب. ايوه. هلا عم نشوف مين العادية مو كثير. هلا قولوا لي انا كيف بدي احكم بين هدول الاثنين؟ هذا عم بيقول طيبة وهي عم بتقول طيبة. okay ميار خلينا نسكبها، شو رأيك؟ تمام يلا يلا ما اسكب. هلا بتشوف الشوط تبع العصير طيبة. لا تبعي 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 تمام تمام تبعي. تبعي تبعي. تمام okay. رح يسكب الاندومي تبعه، خليني انا اجي على هالطرف. okay اساعدك، خليني اساعدك. okay wow يا عيني بيني مو حلوة. مين هلا كان عم يقول wow؟ هلا عم نسكب. okay هلا بده يحط ميار النعناع. wow شو هاللمسات. انا اكلاتي طيبة. wow لمورة كمان صحنا طيب ميار. مو بس هي، انا كمان. okay مثل ما عم نشوف حطهم كلهم. ايه بعد شوي اطلع له هذا البراش لاخوكي. براش نبرش الجبنة. okay مو طيبة تبعها. okay يا عيني مدللة اندومية ميار. ها ميار؟ رح تكون كتير طيبة. انا تبعي طيبة. اخر شيء اللمسة السحرية. الله الله، انت اخذ الطريقة من الكوريين يا غشاش. ايوه بتقوم هلا تطعمينا سمسم. هذا ميار اخذ هالطريقة من الكوريين. wow شوفوا لي هالصحن، wow wow. بالله مو جاي على بالكم انتم كمان تجوا تاكلوا معنا؟ wow تجوا تاكلوا معي مو مع لمار. ايوه يلا. صحني كبير صحنه صغير. شوفوا wow، شوفوا الجبنة دابت. wow الجبنة دابت، يا سلام. هذا صحن لمورتي. ما صحنك طيب ماما، انت عاملة الاندومي بطريقة يعني ولا مرة حدا عاملها. شوفوا الجمال، wow wow. بعد ماما رح بعد ما عم بيخلوني بعد ما احكي. بعد ما سوينا الاندوميات ماما رح تذوق وتقيم. okay هلا مثل ما قلكم ميار، بعد ما هو طبخ الاندومي هي لإله، وبعد ما لمار طبخت هي الاندومي لإلها، انا رح دوق الاندومي ورح اعطي النتيجة من 10، التقييم مع قولته مزبوط من 10. okay رح بلش ب صراحة يعني هذا منظره بشهي كتير، يعني رح بلش بهذا. okay لا ما بلش. لا بدي بلش. لا يا. بسم الله الرحمن. wow. شفتي؟ wow، شوفوا الابداع، والله هذا ميار فنان. okay عبيت هون شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا رب يا رب. wow. يا رب. wow. 9 من 10، 10 من 10. يا عن جد الطعم كتير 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 طيبة، عن جد كتير طيبة. لو بابا معنا بالشغل كمان كان هو قيم. قديش باخذ؟ عن جد عن جد كتير طيبة. يلا دوقي. دقيقة رح دوق، بس خليني ارجع ادوق مرة تانية. عن جد طعمة الجبنة وطعمة السمسم كتير كتير طيبة. شو هالابداع ميار؟ على فكرة عن جد هاي المكونات من عند ميار، انا ما ساعدته ابدا ابدا. يعني انا قلت بدي اعمل اندومي، فيديو تحدي اندومي، وميار هو اللي جاب هالمكونات. عن جد كتير طيبة. قديش اخذت؟ يلا قديش اخذت؟ ما بدك تدوق؟ بلا. طيب شو رايك ندوق لمار اول شيء؟ تمام. هي كاب انت ولمار. هي طب. wow perfect. خلي لمار كانت تقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قديش بتعطيها؟ لمورة عجبتك؟ قديش بتعطيها؟ مليون. مليون؟ عن جد طيبة كتير. ماما قديش بتعطيها؟ شوفوا الجبنة أمانة. مام يلا. شوفوا الجبنة، مجربين انتو جبنة فوق الاندومي؟ طبعا. دوق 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 ابداعك. wow. طيبة طيبة. هلا بس يلا ولي. هلا خلصنا من هالطبق. لا اول شيء بدي دوق صحن لمار. ها ها. بعدين اول شيء بطبق لمار انا حابة دوق المي، على قد ما قالت المي طيبة المي طيبة بدي دوق المي. جاهزين؟ بسم الله. wow. دوقي هاي كمان. رح دوق هيك. wow. شبك؟ صحن لمار الاندومي، انا اول مرة بدوق هيك اندومي. wow لمار. انا بتعطيني 8 من 10. كثير طيبة. يعني كيف تعطيها؟ خلينا ادوق. طيبة كثير كثير. بدك تدوق؟ ايه دوق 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 دوق. دوق من ايد لمار، دوق. ما عليه ما عليه. طيب هلا بدي اعطيكم انا النتيجة. okay؟ اول شيء لمار اعطيها. لمار، اول شيء لمار. لمار بتاخذ 8 من 10. لمار بتاخذ 8 من 10. ميار بياخذ 9.5 من 10. لانه ميار عن جد كثير طيبة، حتى لمار شوفوا شوفوا ادمنوا عليها عن جد كثير كثير. wow كثير طيبة عن جد عن جد. جربوها لهي الطريقة ما رح تندموا، جربوها بنفس مقادير اللي عملها ميار ما رح تندموا، كثير طيبة وكثير wow. شو نزلت بالصحن؟ ما بدك تقول bye للمتابعين؟ لا تنسونا من اللايكات والاشتراكات. لا تنسونا من ال like والاشتراك. bye، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نحن بنحبكم كثير. شوفوا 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 لمار مهممة النتيجة. عجبتك الطعمة؟ عن جد كثير طيبة. wow guys.